باش نخدموا ولا activer ولا absorbeur d'énergie، خصنا نحترموا واحد جوج نقاط مهمة باش يدير l'absorbeur d'énergie خدمته. النقطة الاولى هي tirant d'air. Tirant d'air هي la distance entre point d'ancrage et le sol ou premier obstacle. يعني بين point، مثلا تخيل معايا انت سيدي ال point d'ancrage، انت معلق، والمسافة déjà حسبناها هي 6 متر، اكثر من 6 متر، متفقين؟ هي ها l'obstacle هو هذا، هو الارض. ها انت فين واقف، l'obstacle اللي هو الارض، حيت ما كاينش شي حاجة خارجه من هنا حتى point d'ancrage اكثر من 6 متر. كما قلنا داك الحساب ديال باش تحل l'absorbeur plus الهضرة اللي قلنا. ولكن باش هاد tirant d'air ود ال calcul اللي درنا ما نخسروهاش، نبقاو محافظين على هذه المسافه، خصنا نحترموا واحد الحاجة اخرى اللي سميتها facteur de chute. ان خصنا نفهموا ان نقطة التثبيت ولا point d'ancrage خاصها تكون ديما verticale، وكتكون verticale يعني ولا كتكون عالية فوق الراس على داك l'être humain ولا الخدام. كل ما علينا ال point d'ancrage كل ما كنربحوا المسافه، بمعنى كل ما تزاد اكثر من 6 متر مزيانه من داك l'obstacle. يعني كل ما علينا كل ما كنحبسوا نتربحوا المسافه. C'est mieux ان تلقى فوق الراس، verticale فوق الراس.